عمو حسن بالحب جينا، عد بينا كل مينا وكل صوت، حكينا عن ماضينا أكثر، بكرة نكبر بكرة نقدر نشع نور. عمو حسن بالحب جينا، عد بينا كل مينا وكل صوت، حكينا عن ماضينا أكثر، بكرة نكبر بكرة نقدر نشع نور. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله. ادعوا لي يا أولادي أكمل الحلقة كاملة من غير مشاكل اللي بالي بالكم. قولوا يا رب تستقر الأمور وتستقر الجبال. أيوة الجبال هي اللي توزن الأرض وتوزن الرأس. إذن يا أولادي نقول يا رب يسر الأمور، يا رب يسر الأمور، قولوا آمين. قصتنا اليوم قصة سهلة وبسيطة لكن معانيها مرة كبيرة، رواها الإمام البخاري في صحيحه عن عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عنهما، أن رجل كان ماشي في الطريق مختال، يعجبه ملابسه وثيابه وشعره وجسمه ولونه، شايف نفسه متبختر، إذ خسف الله به الأرض فهو يتجلجل فيها إلى يوم القيامة. انتهى الحديث، حديث عن التكبر والتحذير من الكبر، قصة عن التكبر والتحذير من الكبر. معاذ الغامدي تفضل. لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر. لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر. لو أنه متكبر نقطة واحدة برا الموضوع. عبد المجيد، الكبر لله وحده. الكبر لله وحده، من أسماء الله المتكبر. سبحانه، قولوا سبحان الله. سبحان الله. أحمد عقيل، لا تتكبر وابعد عن هذه الصفة وخلك متواضع. لا تتكبر وابعد عن هذه الصفة وخليك متواضع، تعيش سعيد. تفضل. ذكر الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، إن الله لا يحب كل مختال فخور. إن شاء الله تدرسين مضبوط اليوم، ما شاء الله أحسنت. إن الله لا يحب كل مختال فخور. إذن المتكبر يحب ربنا ولا ما يحبه؟ مرة. عبد المجيد حجر الصف ده بس بعد شوي، ما أنتم بلاحظين أنه ماني قادر أحرك راسي كده. تفضل. المتكبر كالواقف على جبل، أوه، يرى الناس صغارا ويرونه صغيرا. هذه عجبتني بس ما أبغى أتفاعل معها كثير عشان لا تنخبص الأمور. عجبتني مرة. المتكبر يرى الناس كأنه فوق راس جبل، شايف الناس صغار وهم شايفينه إيه صغير. كتكوت قد كده كبروا. هيا وقفوا الضفة دي نجي هنا. ها شور تفضل. عبد العزيز، الكبر يجعلك تخسر كل أصدقائك، ممكن عكس التواضع فيولد المحبة بين كل الناس. الله الله، التكبر يخليك تخسر كل الناس ويكرهوك الناس ولا حد يمشي معك. ايش ابغى امشي معك وانت شايف نفسك علي؟ على كل ما حامش جنبك ايش ده وايش ده، لا لا خليك قاعد في بيتك يا اخي يا اخي. طيب اجيك يا فهد، بس ناخذ ابراهيم. يوم فتح مكه الرسول صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم، لما جاء بيخش مكه كان متقطئ راسه من كثر التواضع. برضو التفاعل لازم يكون موزون مع الولد هذا، بس عجبتني مرة. كان صلى الله عليه وسلم متأطئ رأسه حتى كاد أن رأسه يلامس رقبة الناقة القصواء، كان اسمها الناقة القصواء. اللهم صل على سيدنا رسول الله. تفضل يا فهد. قرأت مقولة عجبتني في الجوال. طبعا بالمناسبة الأخ فهد مثقف ويقرأ كثير جدا، حتى أتمنىكم أنتوا والأولاد اللي في البيوت اقروا كثير يا أولادي، اقروا. تفضل. كلنا مخلوقين من تراب، فهل تظن التراب ماركات لكي تتكبر؟ كلنا مخلوقون من تراب، فهل تظن التراب ماركات حتى تتكبر؟ في تراب أحمر وأخضر وبني وفخم. آخ عفريت أنت. هات يا عبد المجيد. من تواضع لله رفعه. واو، أبغى أقول لك عليها مرة كلام حلو موضوع من تواضع لله. قيل للماء، الماء أيها الماء، كيف صعدت في أعلى الشجرة في الأوراق وقد سقيناك في الجذور؟ فقال الماء، من تواضع لله رفعه. من تواضع لله رفعه. رفعه. حلوة؟ أيوة. الكبرياء وكل شيء لله عز وجل، ولينافس الله في هذا الأشياء الله يعذبه. وفي الحديث الكبرياء إزار ردائي
والعز إزاري، فمن نازعني عذبته. سبحان الله المتكبر العظيم. فضل خذ الحياة ببساطة. يعني ايش اسوي يا اخي احمد؟ لا يعني انت تقعد تفلسف علي يعني خذ الحياة، شايفني معقد يا واد انا؟ ما تسوي لي الحركات دي ترى، مو عشان انا في البرنامج تقعد تعمل لي الحركات دي، ما حد يقدر علي. تقول لي خذ الحياة ببساطة، بعدين انت طالب وانا مدرس يا واد. شايفين انا الحين عملت دور المتكبر. مين انت عشان تكلمني وتنصحني؟ لاحظت كيف؟ انت حبيبي انت، لو انا جنبك كنت يعني. طيب بسرعه يا اولادي عشان الوقت. المدرس يتعلم من الطالب والطالب يعلم المدرس. ايوه انت قصدك علي، شكرا. المدرس يتعلم من الطالب والطالب يتعلم من المدرس. اخر واحد عبد العزيز. في قصه من قصص كانت الام بتدعي لولدها انها تصير كواحد، فالولد اتكلم الصغير تكلم وقال ربي لا تجعلني مثله. فسألت الأم ليش؟ لأنه كان متكبر. أيوة كانت الأم ترضى اجعله مثل هذا مغرور، أبغاك يا وردي تكون متواضع. الآن نوقف، إذن أحبك يا تواضع. أحبك يا تواضع. شكرا لكم حبايبي، ونلتقي على خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عم حسن بالحب جينا، عد بينا كل مينا وكل سوء، حكينا عن ماضينا أكثر، بكرة نكبر بكرة نقدر نشع نور. عم حسن بالحب جينا، عد بينا كنا بالهداية للفخر والمجد آية والجلال، حكينا تاريخ البطولة والطليعة والرجولة، احنا ازهار الطفولة والجمال. عم حسن بالحب جينا، عد بينا كل مينا وكل سوء، حكينا عن ماضينا اكثر، بكرة نكبر